يا بنت بتعملي ايه؟ انا نفسي افهم. واحده ورثه كل الفلوس دي والشركات دي، قاعده بتصور طبق فاكهه. يا بنت انت ممكن تشتري اي حاجه، انت ممكن تشتري ادهم نفسه. بعيد، انت عمال بتلف وتدور على موضوع ادهم ده، بس انا مش هتكلم فيه دلوقتي. ها، انا ما اقدرش اشتغل شغلانه عاديه، يعني ما اقدرش مثلا اصحى الساعه 8 اروح الساعه 5 والجو ده. يعني انا عايزه ابقى مصوره صحفيه كده، اجري ورا الناس، اصور القط، تكنيك بتاع وجرايم اي فرهده وغلب. اه عارف، كاني ايه، كاني اتجوزت راجل نكدي. حاجه قرف قوي كده، فاهم؟ اه ترضى لي ان انا اتجوز راجل نكدي؟ اه والله ارضى لك. ليه قله الادب دي؟ عشان انا واثق ان انت هتنكدي على امه. اهو ده مثلا يا ابن اللعيبه، يخرب بيتك، ده يعني ينفع بجد قوي تحقيق صحفي. اه استنى، مين ينكد عن التاني اكتر، الرجاله ولا الستات؟ ما ينفعش. ليه؟ لان التحقيق الصحفي ده سؤال احنا محتاجين اجابته، ده سؤال العالم كله عارف اجابته.